السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم علينا وعليكم. في أول حلقة في رمضان، هاي مش راح تعد أول حلقة. ليش؟ لأنه هذا فيديو تسليك يا غوالي. تمام. لا يا راجل. جيش مساويدو. كيفكم يا جماعة؟ إن شاء الله تكونوا بخير، مناح من وين ما بتشاهدونا في فيديو جديد. الله، فيديو اليوم راح يكون عن تخمين صوت المغني من الصوت وليس من الصورة. ذكي ذكي. على العموم، هذه فكرة الفيديو. خلينا نبلش مع بعض ونبلش في التحدي. الأغاني العربية، السؤال الأول. ألف مرة حلو. جيت لك شا خمن من الذي يغني. عايض، عايض، هذا أغنية عايض. صحيح، عايض. ألف بسيط. مرة جيت لك هاي واحد صفر. السؤال هاي واحد. الثاني. ايه، بسيطة هاي، بسيطة يا غوالي، هاي شوط من بيسان. منهم يغني؟ بيسان اسماعيل. بيسان إسماعيل. طيب، نروح للي بعده، يلا. إلا وأنا معاك. إلا وأنا معاك. نست. لا تنسى أن تدعمنا بال like إلا والاشتراك وأنا لنستمر. معاك، يا فضل شاكر، فضل شاكر، هاي فضل شاكر، صح؟ مش عمر دياب. فضل شاكر. إلا وأنا معاك. تحدي على فكرة بصعب. وتهون يا قلوب لو خان. عرفت من الذي يغني؟ الشامي، صح؟ الشامي هاي. الإجابة هي الشامي. الشامي، هاي أربعة لحد الآن، الأربعة صح يا جماعة الخير، الأربعة صح. نروح على اللي بعده. أنت مالكني. بنت هاي. فتني أسر. توقع اسم المغني. هي أصيل، مش راح تكون أصالة، أصالة أنا بعرف صوتها، أصيل. أصالة. أصالة. أنت مالكني فتني. السؤال السادس. خلينا نروح على اللي بعده، يلا. جننت قلبي بحبني. خمن الفنان. ماجد المهندس، صح؟ ماجد المهندس. جننت لحد الآن خمسة. قلبي. حلو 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 حلو، التحدي easy لحد هلا، بسيط جدا. Quand tu marches à mes côtés, je brille. من صاحب هذا سولي الصوت؟ كينغ، سولي كينغ هذا الصوت، مش راح يكون ديسكنت، يعني ابصر شو اسمه. سول كينج. والله اسمع، ماشي على السباهلة ليه؟ والله بختار من عندي، قاعد اول مرة بسمع الاغاني اصلا. وش عاد شافت مبسمك والمحا. هذه easy easy. يمكنك تخمين اصيل. من هو؟ اصيل، لانه نانسي مش صوتها مش هيك. أصيل هميم. يا زلمه. وش فكر. عاد شافت مخ شغال. مبسمك والمحا. بدي أنا شو بدي أنا غيرك ما بدي. هيك اسمه ديسكانتك. حاول معرفة شو هذا اسمه؟ والله ما انا أيضا. عارف، غريب. المهم ديستانتك هذا، ابصر شو اسمه. ديستنكت. ديستنت. بدي أنا شو بدي أنا غيرك ما بدي. السؤال العاشر. دلعنا يا ما اتدلعت له، فاضل ايه تاني وانا نانسي عجرم. من الذي يغني؟ نانسي عجرم. دلعنا يا ما اتدلعت له، فاضل ايه تاني. بعده. خطاف والسحر أصناف. عمر دياب، صح؟ أحسنت، عمرو دياب. والله هاي كنت اجيب ام العيد فيها. بقيت ابكي بكي. نبيل الادب هو اللي ضل اخر واحد، اول مرة بسمع الاغنيه، بس يلا. نبيل الأديب. جماعة الخير، لهنا بيكون نهاية هذا الفيديو، إن شاء الله تكون استمتعت معي وعجبك هذه الحلقة البسيطة جدا، التحدي الخفيف اللطيف في أول يوم رمضان. يا جماعة الخير، مين صايم؟ اكتبوا لنا تحت في التعليقات، ومين بكرة راح يصوم برضه اكتبوا لنا تحت في التعليقات، اكتبوا لي في التعليقات كم واحد أنا جبته صح. صلوا على النبي يا جماعة الخير، والسلام عليكم.